السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهارده بقى بنصور من عند الفراخ بس من غير البط ومن غير أي حاجة. زي ما قلت لكم، أنا الوصفة اللي بحس إن هي إن شاء الله هتعمل مفعول للبيض وهتخلي البيض عندنا يزيد ويكتر بإذن الله. انا بحطها للفراخ الاول تاكلها وتشبع منها، وبرجع بعد كده اسيب البط ما بسيبوش عامه يعني اللي قبل المغرب. بس انا بسيبه كده محبوس البط مع بعضه، باكله لوحده. الفراخ طبعا انا مش يعني الفراخ مش ما بحبسهاش خالص البلدي. اي نوع فراخ بقى عندك ما تحبسهاش، لان الحبسه بتاخر تخلي الفراخ ما بيبطش معاكي، وتخلي الفراخ تربي ديدان وتخلي الفراخ مش حلوه. بس النهارده بجد يا جماعه، احنا معانا النهارده حبوب ممتازه جدا جدا جدا. جربيها والله العظيم ما هتندمي وهتدعي لي. الحبوب دي حلوه قوي قوي، بتخلي سبحان الله الفراخ تبيض بطريقه. يعني انا عرفت المعلومه دي من قريب، حد يعني ما شاء الله قال لي على المعلومه دي وفعلا عن تجربه، يعني عن تجربه ناس كتيره. هنحطها ان شاء الله للفراخ وهتجيب معانا نتيجه جامده جدا. وحاجه كمان مش هتتخيلوها، يعني حاجه عندنا عادي في البيت. الحاجه دي ممكن نحطها يا جماعه باي طريقه من الطرق، طبعا يا جماعه دي اللوبيا. يعني اللوبيا محدش يتخيل ان اللوبيا تخلي الفراخ تبيض. اعملوها وعن تجربه باذن الله الفراخ بتاعتك مش هتقعد اسبوع واحد الا وهي بيضالك بيض. حتى الناس اللي هي بتشكي من ان الفراخ مش بتبيض، من ان الفراخ بتاخر في البيض، من ان الفراخ مثلا بيبقى عندها فراخ 10-20 فرخه تبيض بيضتين في اليوم، اللوبيا دي يا جماعه بفضل ربنا هتخلي لك الفراخ تخر بط طول السنه. طبعا يا جماعه اللوبيا دي يعني ممكن تستعمليها بطرق كتير، مش كتيره منها، يعني ما تحطيش منها كتير. ده مجرد حتى لو كل فرخه زي ما انتم شايفين ما شاء الله ما بياكلوا فيها، زي ما انتم شايفين لو كل فرخه حتى كلت لوبيا واحده هتعمل لها ان شاء الله مفعول جامد جدا جدا وهتخليها تبيض. طبعا لها استخدامات كتيره، يعني تعمليها بحاجات كتيره. ممكن اللوبيا دي تسلقيها وتدعكيها وتخلطها لهم على الحلف او الخلطه اللي انت بتاكليها. بس لازم يا جماعه الرده حلوه زي ما قلت لكم قبل كده. الرده حلوه وممتازه جدا للفراخ والبط اللي بيبيض عندك وبيرقد. اعمل الرده حلوه وممتازه جدا زي ما انتم شايفين الشوار اللي حطيتهم كلوهم. يعني انت ممكن تستعمليها طرق كتير. اللوبيا دي يا جماعه احنا عارفين بيبقى فيه فرق بين اللوبيا والبسله. في ناس بتتغلط يعني بين اللوبيا والبسله، او اللوبيا اللي بيبقى فيها حته سودا كده، اللي بتبقى فيها حته سودا هي دي اللوبيا. انما البسله ما بتبقى مدوره كده وخضره. طبعا اللوبيا دي ممكن تسلقيها زي ما قلت لك وتدعكيها وتحط لهم الميه بتاعتها في السقايه وتحط لهم يعني دعكيها جامد وتخلطها لهم على العلف، او من غير ما تدعكيها حطيها كده على العلف هي تبقى طريه وحطها لهم قدامهم. هتشوفوا والله النتيجه بنفسك، انت مش هتصدقي نفسك اصلا. لان انا اهو زي ما انتم عارفين برضه انا مستنيه بيض الفراخ خلاص مبشره ما شاء الله. طبعا انا بستعمل القمح دلوقتي يا جماعه، بستعمل القمح الايام دي. طبعا انا بقول للناس اللي ما عندهمش القمح، لان احنا عندنا القمح كتير ومتوفر. فالقمح برضو من الحاجات اللي بتخلي الفراخ تبيض وبتسخن العنقود، بتخلي البط وبتخلي الوز، بتخلي كل حاجه. طبعا يا جماعه مع الخضره مع اي حاجه بقى ترموها للطيور، اي حاجه خضره برضو ترميها للطيور. يعني ما تقوليش مثلا لا الخضار، لا الخضار ده ممتاز جدا جدا للفراخ. حط للفراخ الخضار. في ناس بقى قطعيه مش مهم، يعني انا متوفر عندي دلوقتي اللي هو العروق بتاع الكرنب دي حطيتها للفراخ عادي بتلقط وتاكل منها زي الفل. مش متوفر عندك دي حط لهم ذره قصقصها لهم، حط لهم اي حاجه متوفره عندك. اي حاجه جرجير فجل اي حاجه متوفره عندك اعمليها لهم، قطعيها لهم حتت كده وحطها لهم على العلف، ارميها لهم زي ما انا رميها لهم كده. واتفرجي والله العظيم هتشوفي انتاج عالي جدا ما شاء الله من الفراخ. وهتحس ان الفراخ اصلا يعني انت بصيتي لقيتيها مره واحده كده باضت. طبعا هتزود لك
يعني هتزود لك الانتاج جدا، يعني مش هتخلي الفراخ تبيض وبس، هتزود لك الانتاج جدا. اعمليها بس عن تجربه. طبعا هتخلي لك مثلا الفراخ اللي هي بتبيض قليل هتبيض لك كتير باذن الله. لان يا جماعه يعني مشروع الفراخ ده بتبقى ناس معتمده عليه قوي. طبعا الذكر طلع معانا اهو، نط من العشه وطلع معانا عشان ياكل هو التاني. انا بفطر الفراخ زي ما قلت لكم لوحدها، وبفطر البط لوحده، لان البط بياكل كتير وبقى مغول على الفراخ. فانا قلت اعزل بقى الفراخ لوحدها هنا تسيب، بسيبها يعني عشان الفراخ بالذات يا جماعه ما ينفعش تحبس. الشمس والحاجات دي كلها حلوه جدا جدا عن للفراخ. ما شاء الله. فباذن الله يا جماعه، باذن الله جربوا البتاع اللوبيا دي. في ناس برضه هتقول انا مش متواجد عندي اللوبيا، متواجد عندي البسله. لا يا جماعه، هي اللوبيا اهم من البسله مليون مره. طبعا في ناس برضه الايام دي البسله كتير قوي وطالعه وجميله. والبتاع الفاصوليا الخضراء دي، الفاصوليا الخضراء برضه حلوه ممتازه جدا. طبعا انا هحط من اللوبيا دي برضه للحمام، يعني انا حاطه الخلطه بتاع الحمام. حتى تلاحظوا يا جماعه ان الكبيره الخلطه بتاع الحمام بيبقى حاطين فيها اللوبيا دي، حاطين فيها اللوبيا بكميات كبيره، اللي هي الكبيره اللي بتتحط للحمام. انا هفتح برضو عند الحمام واحط لهم برضو منها شويه، لان زي ما انا عايزه الفراخ تبيض عايزه الحمام يبيض. هفتح عليهم الباب كده. طبعا انا مش هخرجهم، مش هطلعهم. الحمام ما شاء الله بعد ما حطيت له العشش استقر اهو، او زي ما انتم شايفين. انا هحط لهم برضو يلقط وياكلوا فيها. ما شاء الله بياكل، وهيخلي الحمام حلو برضه انتاجه عالي جدا. والعدس ابو جبه يا جماعه مفيد مفيد مفيد. انا كنت عملته كتير في فيديوهات كتيره، والناس والله شكرت فيه وتفاعلت مع الموضوع وقالت فعلا الحمام بتاعنا كان قاطع بقاله فتره، والعدس ابو جبه ده مفيد مفيد جدا جدا ليه. بجد انا اول مره احط لهم اللوبيا دي، بس هي اللوبيا انا بشوفها بكميات كبيره في الجبيره بتاعتها. طبعا الحمام ما ينفعش بقى نحطه، يعني ممكن نغليها. تاخدوا الميه بتاعتهم برضو بتاعتها وتحطها في السقايات بتاع الحمام. حلوه قوي قوي، بتغسل معدتهم وبتخليهم يعني تحس ان الحمام منعنش كده ومفرفش وبياكل على طول. طبعا الفراخ ما شاء الله هي الله اكبر، يعني الفراخ ما هي دي. طبعا دي مش كل الفراخ، في فراخ داخله العشه بتاع الحمام. بإذن الله بإذن الله إن شاء الله بإذن ربنا هنبدأ الدورات التانية الجديدة قريب بإذن الله. ولما أجيب الدورات وهجيب لكم برضو أسعار الطيور الأيام دي، لأن أسعار الطيور الصغيرة في ارتفاع وأسعار الطيور الكبيرة في انخفاض. يعني الرومي يا جماعة اللي الناس بتسأل عليه، الرومي دلوقتي الكيلو يمكن ما يكملش 45 جنيه، بعد ما كان ب70 وب65. الرومي رخص جدا الأيام دي. فعشان كده أنا بنصح كل واحدة تأخر شوية في تربية الرومي، تصبر على يعني هتصبر على نفسها شوية لو كانت جايباها لمشروع أو لأي حاجة. بس يا جماعة زي ما قلت لكم أنا طبعا بحطها لهم كده صاحية هم بياكلوها اهو. طبعا حطيها لو برضو عندك بط عاوزاه يبيض وكده، حطيها برضو للبط ما فيش اي مشاكل خالص، هتجيب معاكي والله نتيجه فوريه. حطيها برضو للرومي، حطيها لاي حاجه انت عاوزاها تبيض. بس يا جماعه، ويا رب يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم بقى في فيديوهات تانية. والسلام عليكم ورحمه الله.